السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكون اموركم كلها مزيان ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه معجزه، صراحه معجزه للامهات اللي كيعانيوا مع وليداتهم عندهم حساسيه ديال الصدر او ضيق التنفس او حتى السعله. يعني ما يحتاجش يكون انه حساسيه او لا ربو، يعني فقط واخا يكون وليداتكم كيعانيوا غير من السعله، هذه راه غادي تنفعهم بزاف. وهاد الوصفه هذه كانت شكرتها لي واحد السيده اللي كان ولدها عنده ضيق التنفس، وكانت عنده حتى الحساسيه، يعني كيتخنق. وكانت قالت لي بانها راه يعني عيات ما تضر بالابن ديالها في السبيطارات، ومن بعد يعني التحاليل ولي زونتيبيوتيك المجهدين ما كيقر فيه والو، نفس المعاناه. يعني يلا الدواء كيهدن عليه، ومن بعد الا ضربوا البرد كيعاود ترجع ليه. وتا انا نفس المعاناه مع الابن ديالي. وهنايا هاد كما كتشوفوا مكون بسيط ومتواجد في اي بلاصه، واللي هو الدرق او الزعبول. كل واحد شنو كيقول له، وبقاو معايا تشوفوا المراحل كيفاش كنوجدوا هاد السيرو ديال الدرق. وهنا كما كتشوفوا من بعد فاش كنجيبوها كما شفتوها معايا في التبصيل، فاش كناخذوها كنقيو لها داك الشوك ديالها اللي كيكون فيها، وردوا البال معاه. كنقيو لها داك الشوك ديالها، كنغسلوها مزيان. وكنبداو نقيوها بهذه الطريقه هذه، كنحيدوا لها داك القشره الفوقانيه وكنقيوها مزيان كما كتشوفوا معايا. كما شفتوا انا كنقيها بحال هكا. هي من الاحسن الا لقيتوا ديك الغليظه خذوها احسن، باش تجيكم سهله في ملي تجيو تنقيوها بهذه الطريقه هذه شويه كانت رقيقه، عذبتني شي شويه في التنقيه ديالها. هانتوما كما كتشوفوا. وهذه الصراحه كننصحكم انكم تجربوها، غير انها كتصلح المشكل الربو الضيقه، عندها بزاف ديال الفوائد على الصحه. ودائما كيوصلونا دي زوديو او لا هذا كيهضروا على الفوائد ديالها، لا سواء على الجهاز الهضمي او لا حتى فايت واحد المره سمعتها كتصلح الكلاوي. صراحه كنصحكم انكم تعطيوها لوليداتكم. كاين اللي يعني كيديرها حتى عصير. كما قلت لكم السيده كتعاودت لي انها كانت كتعاني مع ولدها لدرجه انها كانت كتهزو المستشفيات، كدير له يعني الاكسجين راكم عارفين. وعاد انها على لي زونتيبيوتيك الغاليين وما كيقدوش فيه، ما كيقروش فيه. ومن بعد من جربت هاد الوصفه هذه عطاتها نتيجه زوينه ودار عليها لاباس. وحتى انا الابن ديالي يعني كان كيشدو ضيق التنفس وحتى الحساسيه، فمن بعد ما جربت له هذه الحمد لله دار لاباس. هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما نقيتها مزيان مع ديك القشره ديالها وغسلتها وردوا البال مع دوك الشوك ديالها، لا دوز ليكم في شي شوكه معاها. كنغسل من بعد ما نقيتها مزيان، كنعاود نغسلها مره اخرى مزيان. وغادي نبدا نجرحها بهذه الطريقه هذه. غادي نجرحها مزيان كما كتشوفوا. وهنا كنحتاج في هذه المرحله هذه كنحتاج واحد الكميه ديال سنيده او لا سكر حبيبات، تقريبا نص كاس ديال العنبه او تقريبا 5 المعالق كبار ديال السنيده. غنبقى نجرحها بهذه الطريقه هذه. هي شي شويه كتجي صعيبه لان داك الماده ديالها كتكون ملسه كتزلق من اليد.
مزيان باش يعني يدخل هذاك السكر، هو اللي غادي يساعد باش داك الماء او داك الماء ديالها يهبط، باش غادي يعطينا، غادي يولي على شكل سيرو، هو اللي غادي نعطيوه لوليداتنا ان شاء الله، باش هكا غادي يساعدهم انهم يخوي لهم صدرهم ويوليو لاباس ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا انا خديت الطبسيل في الاول ودرت فوقه شبكه، وغادي نبدا ناخذها وغادي نعمرها هكا مزيان بهذيك سنيده. غادي نحاول ناخذ ونعمرها مزيان. كنعتذر منكم على هذا الصداع، ان عندنا معلمين في الدار. المهم غادي نبقى بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه اللي عندي. واهم حاجه كيف ما قالت لي السيده ان هاد الطريقه هذه او لا من بعد فاش غادي نكملوها بسنيده، ضروري انها تبات في يعني في مكان مهوي، او لا كما قالت لي انها تبات من تحت النجوم، يعني تبات في السطح، تبات في السطح او لا بالكون او لا سرجم. المهم انها تبات من تحت النجوم ضروري. صافي انا غادي نكمل هاد الكميه هذه اللي عندي وغادي ندير للسطح باش يبات في كما قلت لكم تحت النجوم. والصباح خاصك تنوضي بكري وتاخديها يعني قبل ما تطلع عليها الشمس. صافي كما قلت لكم هنايا، وبطبيعه الحال غادي تغطيوها ضروري بشي بلاستيكه او لا توب، من الاحسن يكون بلاستيكه هكا يعني باش تضمنوا ان ما غاديش تدوز لها الغبره نهائيا. صافي بهذه الطريقه هذه غادي نكون كملت هاد الخلطه ديالي، وغادي نطلعها تبات في السطح كما قلت لكم، وغناخذها قبل ما تطلع عليها الشمس. هنا كما كتشوفوا في الصباح، يعني انا الصباح بكري انا يعني ها هي كما كتشوفوها كتولي يعني بحال هكا. وهذا هو السيرو اللي قلت لكم، ها هو يعني تلقات لنا ديك الماده ديالها اللي باغينها حنايا كما كتشوفوا. وهنا كنعطيوها لوليداتنا بداك السورانغ، يعني اللي كتجي مع السيرويات ديال السخانه او ديال لي زونتيبيوتيك، كنعطيها لهم بهذيك السورانغ هذيك، كتعطى لهم في اي وقت ما كاين حتى شي مشكل. من الاحسن فاش يجيو ينعسوا. وبالشفاء الجميع ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم.